الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. ما زلنا وياكم في كتاب قصص ذات أنياب. مقالة مهمة مسويها السيد على شكل حوار، كشمش مسويها على شكل حوار بين أحمد وأمجد. أحمد: أهلا يا أخي وحياك ربي وأتمنى لك السلامة. أكيد طبعا أحمد هذا مزيون مثلي. أمجد: شكرا وأرجو لك كل خير. أحمد: ما ترى في مستقبل وضعنا العلماء والحوزوي والمرجعي في العراق خصوصا، ويوما بعد يوم تطلع وجوه جديدة وهي تتصدى للتقليد والتمرجع وربما بتنافسات حادة وقاسية. أمجد: أعتقد يا أخي أحمد أن هذه ظاهرة صحية وترتبط بتنامي الثقافة وتوفر المعلومات والمصادر، ثم الدور الإلكتروني والميكانيكي في توفير المعارف. عجبتني هذه الميكانيكي. ميكانيكي ايش دخل أمها في الموضوع؟ بس عادي، العرب يحبون يزرقون أي شيء، زرق، المهم نحشي معلومات ونحشي حكي. فقبل 30 عاما لم تكن هذه الكتب في متناول طالب العلم مثل جامع المقاصد أو التذكرة أو المقنعة أو التبصرة وغيرها، ناهيك عن الانقلاب الحاصل في الطباع والأذواق والحالة الاقتصادية. لذا فإننا لن نستغرب حينما نشاهد شابا 30 يدعي الاجتهاد ويتصدى لتصدير الفتاوى. أحمد: صحيح، وأنا أقر لك بذلك، فقديما كان هذا ظاهرة نادرة مثل العلامة الحلي الذي وصل درجة الاجتهاد في مقتبل عمره، أما اليوم فهو ليس كالأمس، فبينا كان الطالب العلمي لا يعثر بالكتاب الذي يريده إلا بعد 3 عام أو أقل على حصوله، أما اليوم فبين يديه قطعة صغيرة من المعدن ويحركها بأنامله، يعني التليفون، ليشاهد أمامه مكتبة تشتمل على مئات الآلاف من الكتب، وبالتالي فهو ينجز بساعات ما كان ينجزه الجيل الماضي بسنين طويلة. لكن يبقى الجدل قائما في خطورة المسؤولية المترتبة على التصدي للفتوى والتقليد. أمجد: أعتقد أن قسما كبيرا من هذا التصور هو من صناعة الشبكات التي روضت وطبعت العقل الشيعي على هذا الروتين. أحمد: أي روتين تقصده؟ أمجد: الروتين هو أنه لا يحق لأي متصدي للفتوى والتقليد إلا أن يكون لديه شهادة اجتهاد من أستاذ قبله. أحمد: طيب، ومن الذي خول هذا الأستاذ هذه الصلاحية وجعله بهذا المركز حتى يكون هو الراعي لتزكية هذا وذاك؟ أمجد: إنها معضلة، لكن أليس هم أهل الخبرة أو أهل الحل والعقد؟ أحمد: من يعطي أهل الخبرة هذه الأهلية والصلاحية، وما درجة مؤهلاتهم وقداستهم؟ يا جماعة، أحمد يتساءل نفس التساؤلات اللي أنا أتساءلها. شفتوا؟ كل أحمد مزيون وحلو. أمجد: يا أخي ارحمني، لقد وضعتني في نفق مظلم. والله الظاهر الأحمدات اللي موجودين في العالم كلهم ماكو راصين الناس بالطوفة. دخل أمجد بالطوفة على طول. ارحمني، لقد وضعتني في نفق مظلم. ظاهر الأحمدات كله يسوون مشاكل. أحمد: هذا ما أردت أن تلمسه وتقف عليه بنفسك وبهدوء. أمجد: صدقت، أننا كلما تعمقنا في هذا الأمر الخطير كلما ازددنا اعتقادا بأنها سيناريوهات محكمة وناجحة قامت بها من القديم مجموعات ماهرة وسيطرت على العقلية الشيعية ونجحت حتى اليوم. أحمد: عفوا، لا تقل حتى اليوم رجاء، وسامحني على هذا. لقد بدأ الوعي يتنامى عند الجيل الجديد، سواء من الطلبة الجامعيين أو الحوزويين أنفسهم، الذين سقطت اللعبة بين أيديهم إلا اللهم المستفيدون ماليا واعتباريا. وأنا واثق من أن العقد القادم سيشهد تغييرا كبيرا على الساحة هذه. قبل ماخذين راحتهم، ما في انترنت وكذا، ما في واحد على اليوتيوب يطلع لهم كذي شوية ينبش لهم. أمجد: عفوا، يعني هل تعتقد بأن هذا الشيعي الذي أنفق من عمره 70 أو 60 عاما وهو يقبل الأيدي تعبدا ويدفع بخلاصة أتعابه وأكتافه أخماسا وبكل ثقة يرى في المرجع أنه نائب للإمام عليه السلام سيرتد على نفسه، هل هذا ممكن؟ أحمد: نعم. شوف، أحمدات دائما عندهم تفاؤل،
دائما عندهم تفاؤل أن في تغيير قادم إن شاء الله تعالى. التغيير يكون من أصحاب العقول الذكية. أما الحمير والأغبياء والكسالى اتركهم على كتر. هذا ممكن وحدثت فيه حلحلة، لكننا نعلق أملنا على الجيل الجديد. ولذلك أنا قاعد أتكلم، أنا كوني أحمد من الأحمدات أتكلم، أتمنى الجيل الجديد. أنا قاعد أشوف أجيال ما عاشوا اللي إحنا عشناه. إحنا عشنا على نسمع صوت البعير هذا الوائل ما يعني كأنه مفروض علينا، ونشوف أشكال وسخة تصعد على المنبر، وكان هذا الموجود. شو نسوي بعد هذا الموجود؟ الحين لا، الحين الوضع تغير. طبعا تغير مو بس لنا، حتى حق مثلا أهل الخلاف. قبل كانت مفروضة لحى معينة تطلع لهم، الحين لا، الحين صار في واحد يطلع يفضح الثاني، واحد يطلع يكذب الثاني. قبل لا، الصوت هذا أنت اللي تسمعه مفروض عليك. الحين لا، الوضع تغير. عقليات، لا تطالع نفسك أنت، طالع الجيل الجديد هذا اللي الحين الشباب اللي هم بالثانوية أو أواخر المتوسطة وقاعد يرتفعون بعد 7 سنوات، بعد 8 سنوات، بعد 10 سنوات. ذيلا راح هم يكونون القادة والشباب اللي مسكون. لو لقوا المعلومات الصحيحة، التوجيه الصحيح، راح يغيرون الواقع. لكننا نعلق أملنا على الجيل الجديد الذي بدأ منذ سنوات. وكما يقول المثل، يفتش باللبن. احنا مو بس نفتش باللبن سيد كشمش، انا افتش باللبن وبالحليب وبالعدس وباللي تبيه، بس يطلع لنا واحد آدمي. واحد آدمي. شفت هالسلسلة هذه كلها اليوم حلقة 5 وخميسة، شفت هالحلقات هذه كلها، لو يطلع واحد يقول لي أنا استفدت، الحمد لله أكون أنا أديت اللي علي. عسى أن يهدي الله على يديك رجلا خير لك مما طلعت عليه الشمس وغربت. فدوى هذا الوقت اللي أنا قضيته، فدوى التعب، فدوى الإرهاق، فدوى السب اللي نسبيته والحرب اللي تحاربتها، كله فدوى رجل واحد يهتدي. الحمد لله والشكر. وظهر له أكثر من جانب آخر ووجه آخر من الأمور. وأعتقد أن السنين القادمة ستفشل هذا المشروع الذي يحصر المرجعية والأعلمية والتقليد في خط معين وعرق معين ومسار معين. يا رب إن شاء الله، الله سبحانه وتعالى يخلصنا. وهذه تبدي بسواعدكم، مثل ما قلت لكم من أوائل الخطوات، تركوا التقليد، استعيضوا عنه بالرجوع إلى حديث أهل البيت عليهم السلام. وعندكم سماحة الشيخ الغزي، هو العالم الذي الله سبحانه وتعالى يعني تركه لنا علشان يبين لنا كثير من المسائل الغامضة. تركوا دفع الأخماس والحقوق الشرعية حق هذول المراجع عشان تنشفونهم وتتقصص جنحانهم. تركوا صورهم، تركوا المجالس اللي يحضرون فيها، تركوا احترامهم إلى أن يتعدلون. بهكذا تشكلون ضغط عليهم علشان يتعدلون. أما إذا ظليت تحترمهم وتعلق صورهم وتدفع لهم خمس، وأنا مالي شغل وأنا علي من نفسي، وبالسر بس تقول لي أحسنت وأنت بالعلن وياهم ومكثر السواد عندهم، ما تتغير كذي. أمجد أراك يا أخ أحمد متفائل جدا. شو نسوي بعد؟ إحنا الأحمدات يعني بعد لنا وضع خاص. إحنا لازم نسوي رابطة الذين اسمهم أحمد. بس أكون ناس صراحة ما أدري شلون اسمهم أحمد على الغباء اللي فيهم. هذا نبي نطردهم من هذه الرابطة ونطالب بتغيير أسمائهم، نرفع قضايا عليهم ونطالبهم بتغيير أسمائهم. وكأنك لم تقيم هذه اللوبيات والعصابات بشكل جيد. فهؤلاء لاعبون مهرة وأخطبوط مترامة، وتدعمهم جهات إقليمية ودولية وحتى الدول الكبرى. بس ما يخالف، حتى الدول الكبرى هذه إذا شافت أن هذا مشروع فاشل يقطون على صخر. يعني مثلا حسني مبارك كان رجل أمريكا، بس شافت أن خلاص الشعب ما يبي، فلازم حتى هم يقطون على صخر. فهل تتصور أن مشروعهم هذا الذي امتد أكثر من 150 عاما سينتهي بين عشية وضحاها؟ إنني أدعوك يا أخ أحمد لقراءة هؤلاء مجددا لتعرف أدوار هؤلاء وكيف أحكموا القبضة على تسيير الأمور وفق أجندتهم.
يا سيدي، الكل من أقطاب الحوزة في الأربعينيات كانوا متفقين على أن السيد جمال الدين القلبيقاني هو أعلم الموجودين في حوزة النجف الأشرف بعد السيد أبو الحسن الأصفهاني، لكن تبخر كل شيء وعقدت المرجعية كما أرادوا هم. سقيفة المرجعية. وهكذا بعد وفاة الحكيم كان اعتقاد معظم أقطاب الحوزة بأن محمود الشارودي أو محمد هادي الميلاني، لكن حدث غير ذلك. وهكذا بعد الخوئي جرت نفس اللعبة، يعني أن الشبكات الدولية والجهات الإقليمية والدول الكبرى تبي السيستاني هو اللي يحكم. وطبعا أنت الحين إذا انتقدت السيستاني يطلعون الفطافيط يقولون لك أنت عميل بريطاني، رغم أنه هو بريطانيا هي اللي تبي، لأن بريطانيا تحرص على أن واحد كذي ساكت ومغبي الشيعة. هذا بالعكس يبونه، هم يبونه، ما يبون الناس تصحى وتوعى، ما يبون مثلا أحد يطلع ينبههم يعلمهم. ولذلك أنت تشوف مثلا المرجعيات على مختلف اتجاهاتها، لكن كلها تتفق على محاربة الشيخ الغزي. ليش؟ يعني تشوف العرفانية، الأوحدية، الشيرازية، خط ولاية الفقيه، خط النجع، كلهم يتفقون ويتحدون في العداء للغزي. ليش؟ لأن هم كلهم يتفقون على تغبية الناس، على عدم ربطهم بحديث أهل البيت عليهم السلام، على تجهيلهم علشان يظلون محتاجين لهم. لكن الشيخ الغزي قاعد يحرك العقل الشيعي، وهذه كلمة العقل الشيعي تخرع المرجعية وتخرع المعممين، أن الناس تصحى، فهم دائما يبونك غبي، دائما يبونك أثول عشان يقدرون يركبونك. لكن أنت لمن تصحى، نفس نظرية الكهف اللي قلت لكم عنها في حلقة من الحلقات، لكن الناس اللي يصحون الناس هذيلا يحاربون. أحمد، عفوا يا أخ أمجد، شوف الأحمدات شلون مؤدبين دائما. ألا ترى بأن هذه العصابات والزمر لا توجد لها معارضة الشيعة وتكشف نواياها ولاعيبها؟ أمجد، من تقصد من المعارضة؟ هل تعني داخل الحوزة أم تعني الشيعة عامة؟ فأما من داخل الحوزة فليس بوسع أي أحد أن يتفوه بكلمة وعلى الفور تلغى إقامته ويسحب جواز سفره، هذا إذا كان من غير العراقيين. أما الأساتذة والطلاب العراقيون العرب يعاملون بقطع رواتبهم وزجهم تحت ضغط الجوع والفقر، وحسبك ما حدث بعد مرجعية السيد الحكيم، إذ دفع الضغط والحرمان عددا من جهابذة العلم والجهد أن ينتشروا في مدن العراق أو خارجه بحثا عن متنفس اقتصادي. ويمكنك الرجوع إلى كتاب خطير في هذه الأمور وهو 60 سؤالا بين قوسين، إن شاء الله راح يجيب لكم إياه موجود، ويشرح فيه أسماء قسم من هؤلاء الفقهاء الكبار كيف ضاعوا في القرى والمدن ونسوا علمهم وهجروا كتبهم، وكل هذا نتيجة الاستئثار بالأخماس وحصرها على من هم في دائرة المرجع الذي اختارته هذه الطغمة أو هذه اللوبيات. أما الشيعة بشكل عام فهم قد عصبت عيونهم وذر الرماد في أعينهم بلعب تلبس قمصان الدين من قبيل القدسية المصطنعة للمرجع، بحيث روضوا العقل الشيعي بأنه قد يتسامح إذا أسيء لاسم إمام من الأئمة عليهم السلام، لكنه يغضب ويثأر إذا أشكل أحدهم على تصرفات هرة المرجعية أو عنزة المرجعية أو الحمار الذي يمتطيه المرجع. ويعتبر هذا الشيعي المسكين الإساءة إلى هؤلاء أشد من الإساءة لاسم إمام من الأئمة عليهم السلام. أنت الحين مثلا لو تروح مثلا خلينا نقول ناخذ مثلا مثال خط ولاية الفقيه، لو تقول لهم مثلا إن النواصب يحترمون من حارب الإمام علي عليه السلام، تلاقي هذا يعني يبكي كذي ويقول لك نعم نتمنى الهداية لهؤلاء، وهؤلاء مساكين، لكننا نتوحد من أجل أن نحارب العدو المشترك للإسلام وهو
الصهاينة الذين اغتصبوا فلسطين. بينما هذا هو نفسه لو أنت تي وتقول له إن هناك من الناس من لا يرى بولاية الفقيه، تشوف على قولة عادل الإمام هذه البيديانة اللي حاطينها وحاطين عليها أوتي الطيح والأدب والتماوت، ويصير أنهم الذين جندتهم المخابرات البريطانية لضرب الإسلام والمسلمين، فسماحة السيد القائد المجاهد الإمام هو الشوكة في عيون أمريكا والغرب الكافر، وهؤلاء هم الذي، مع أنهم شيعة نفسه، بس هم الشيعة كذي يتعصبون للمرجع أكثر من تعصبهم للأئمة. أو حتى على الأشياء الثانية، يعني مثلا لو تي حق واحد تقول له مثلا تفضل هذا كتاب 3 أجزاء جميل جدا، كتاب مدينة المعاجز، السيد هاشم البحراني ناقل روايات جميلة جدا من كتب معتبرة، من بصائر الدرجات لابن الصفار، من مختصر البصائر، من الثاقب في المناقب، من كتب ثانية كلها في مقامات أهل البيت عليهم السلام. لا ضعيف، هذا الكتاب ضعيف، ماذا يقول العلماء عنه، وهذا غلو. لكن لو أنت تجيب له كتاب كامل، مثلا أنا عندي كتاب إن شاء الله يوم من الأيام أوريكم إياه، كتاب كامل كرامات السيد البروجردي، لا هذا هني ما حد يناقش في السند والصحة. رغم أنه أنت لما تبطل كتب المعاجز تلاقي كلها رواة هم من أصحاب الأئمة عليهم السلام، رووا معاجز الأئمة. بينما لما تبطل كتب الخرا هذيلا كتب كرامات العلماء تلاقي كله مجهولين، روى شخص ثقة أعرفه، منو أنت ومنو هذا الثقة؟ يمكن هذا الثقة حمار مثلك. وروت مؤمنة ورأت في المنام مؤمنة، ورأى مؤمن في المنام السيد فلان يسوي كذا، وروى لي شخص حوزوي من زين منو ما ندري. اوكي احنا فهمنا ان ساعات مثلا الواحد يعني يكتم اسماء، مثلا ما يبي احراج، ما يبي امور قانونية مثلا تصير عليه. لكن يا حمير، حتى يعني انتم من حميرتكم حتى الكرامات، واحد يبي يروي كرامة بالعكس تطبيل، يعني شيء زين بالنسبة لكم، يعني اذكر اسمه، لا حتى بالتطبيل ما يذكرون الاسم، يعني يكون من كل شيء، يعني الاحتياط وعدم حب الشهرة. انتوا حمير، انتوا بأي عقلية عايشين للحين؟ بأي عقلية يا حمير؟ حتى بالتطبيل تخشون روحكم، خر عليكم. ويعتبر هذا الشيعي المسكين الإساءة إلى هؤلاء أشد من الإساءة لاسم إمام من الأئمة عليهم السلام، وهي مشابهة لنظرية المدرسة الأموية التي تقدس بعض الصحابة أكثر من النبي صلى الله عليه وآله. فهذا حالهم وهذا حالنا. أحمد، إذن هذه طامة كبرى، وإذا كانت طامة صدام حسين انتهت بعد 40 عاما وتحرر الشعب العراقي سياسيا واجتماعيا، فمتى سيتحرر العقل الشيعي من هذا الطوق المحكم والذي يبدو أنه أخطر من طوق البعث العراقي؟ أمجد يا أخي، يصعب القياس بين الحالتين، فطوق البعث وصدام هو لا يتغطى ويتجلبب بالدين والتدين والقداسة، وهم على خطى عفلق، وكلهم وبعض الشخصيات المحاربة للإسلام. لكن الحالة الثانية تحتمي بالدين والعقيدة والتقدس والشعارات، وأن أي إشكال على المرجع والمقلد هو فسق وانحراف وضلالة، وأن أي حركة لجماعة إصلاحية من داخل الحوزة تقمع فورا ببيان يحكم عليها بالارتداد والانحراف. ولا يعني أن يكون هذا البيان صدر من دماغ المرجع أو إرادته، فالوضع السري للغاية، والمرجع صورة دمية يحركها هؤلاء، يعني يقصد عياله ووكلاءه وأحفاده وأصهاره. ولا توجد أي هيئة قضائية أو حقوقية أو دستورية أو نزاهة أو مساءلة تقف أمام هؤلاء. إن هؤلاء يعملون داخل خيمة مغلقة محكمة الستائر، وغالبا تتكون عناصرها من أشخاص يفتقرون إلى التدين والتقوى والعدالة. وأضيفك يا أخ أحمد من الشعر بيتا:
كم وكم في عمري هذا شاهدت معممين فشلوا في دراستهم، فتشبثوا حتى وصلوا عبر التزلف والعمالة والتملق وصاروا من عناصر هذه الخيمة، فأصبحوا الآن أثرياء ويتحكمون في الحياة العامة ويقابلون المسؤولين بوقاحة ويتهجمون على هذا وذاك ويهددون ويزبدون ويعربدون ويقتحمون الإدارات والوزارات لا بمؤهلات ولا كفاءات، وإنما فقط لأنه ينتمي إلى منظومة خيمة المرجعية. حتى على الإطار في داخل الإطار الحوزوي، يعني معروف أن اللي يصير وكيل مرجع هذا فاشل دراسيا حوزويا، يعني مو تتوقع أن المرجع الثوري عينه لأنه هو والله فطحل في دراسته الحوزوية، رغم أنها هي دراسة مليانة كتب النواصب والعلوم المخالفة لأهل البيت عليهم السلام، لا معينه لأنه هو فاشل طايح حظه، فتعال يجمع فلوس، روح وزع أنت الرواتب، روح كذا. فهذا شيئا فشيئا هذا الفاشل يكبر فيصير بعد يعني هو ينفخ، مثل ما يقول اخواني العراقيين ينفخ طيزة بالخلاجين، فهو يصير طيزة كبير لأنه هو تبع المرجع، رغم أنه هو فاشل دراسيا فاشل حوزويا. وحتى لأنه هو فاشل، تعرفون الطالب الفاشل يعني مثلا في طلبة فاشلين يروح يصير مثلا شرطي، فتخيل أنه هو عنده حقد على ربعه زملاء اللي صاروا مثلا دكاترة مهندسين قضاة كبار يعني في الدولة، فلمن هذا تحطه مثلا يتحكم في شارع عنده حقد يحب يذل الناس يحب يأذيهم. هذا نفس الشيء، هذا يأذي الطلبة الحوزويين لأنه هو فاشل حتى على مستواهم، رغم أنهم كلهم العلوم اللي دارسينها كلها علوم تبن، لكن حتى بالتبن اللي هم يدرسونه ويأكلونه وهو فاشل، فحطوه على مسألة الأموال وتوزيعها فهو يذلهم. ألا ترى كم من هؤلاء الجهلة والمفلسين علميا يظهرون على فضائيات تسير على خطهم ويتفلسفون وكأن أحدهم قيم على الدين والعقيدة والعقل، وهؤلاء لا يتقن أحدهم من كتاب الله آية واحدة. ألا ترى هذا هو قائم على أرض الواقع؟ أحمد، لقد ضاق صدري، فلننتقل إلى موضوع آخر. خل نروح حق موضوع آخر. صدق الحكي يملل، حكي الحوزة وسوالف الحوزة مملة، إلا احنا ماخذينها حق الضحك فنتونس أنا وياكم. كيف ترى يمكنني أنا وأنت أن ندخل في عضوية هذه الخيمة؟ أمجد: نعم بكل سهولة، مو أنا قلنا حق ذاك السيد بس توفى، بعد شو تسوي؟ أعطونا فلوس احنا نروح نجيب لكم حبوب إذا تبون من تايلاند، مو تبي حبوب مقويات احنا نجيب لك، وارخص من اللي باعوا لك اياه قصوا عليك $120 الحبة. نعم بكل سهولة إذا كنت متملقا للابن أو الصهر أو الحفيد وكنت بنفس الوقت ضعيف الشخصية ذليلا في باطنك. لا الأحمدات مو ضعف شخصية، الأحمدات مخ صعايدة يموت بس كرامته. ولا يصعب عليك أن تكون ذليلا وربما تتلقى الإهانة والصفعة من الابن أو الصهر، قيسي بن عالة طقه، ولكنك بالمقابل تربح هذه الامتيازات. يبون طبالة تروح لسيدنا مولانا طال عمرك. أحمد: ما هي بالله عليك فكل آذان صاغية. أمجد: إنها امتيازات تتكاثر كلما تزداد إخلاصا وتبعية وانقيادا وتبيع ضميرك ودينك. يخسون. وهذه الامتيازات واحد، يعني شنو تحصل لما أنت تكون متملق ومتزلف؟ مثلا الحج، يمكنك كل عام أن تذهب إلى الحج دون الالتزام بالقرعة أو النوبة وتعود بمئات الملايين من الأموال، لأنك حين تكون جزءا من البعثة فتسقط بيدك الأخماس كيفما كان. 2. متابعة الدوائر وإنجاز معاملات هذا وذاك بعمولات مادية وغير مادية. يصير عندك مندوبين، أنت ما تروح توقف دور عشان موظف تقول له لو سمحت وقع لي المعاملة هذه. لا المعاملاتك تيك لي عندك VIP انت تصير. لا وبالعكس الناس تتوسط لك، تكفى يا معود اذا تعرف احد بالوزارة الفلانية وكذا. طبعا انت بعد وكيل مرجع بعد ماكو ترفع التليفون ابو فلان بيك فلان خلصه هذا من ربعنا وجماعتنا مشي اموره خلاص.
3. الثراء الغزير بلا تعب ونصب، ويتغير مسكنك وملبسك وحياتك كلها. روح شوف بيوتهم اللي عندهم بلندن وغيرها، بلندن اللي يتهمون الناس للعمالة للندن، هم عندهم بيوت في لندن ولا حد يتكلم ولا شيء. حمار من ذيلا اللي قاعد يتفلسفون لي واللي يطلع ويقول بس اللهجة بس اللغة. تف عليك يا حمار يا غبي، ما انت ذيلا باقوا فلوسك وتفلوا عليك، انت ما تحكيت يعني لي على كلمة حمار ولا كلمة ستيان مرجع ولا مدري شنو، على اشكالكم. 4. تصبح نافذا في المجتمع، ويمكنك استغلال انتسابك لهذه الخيمة لتنفيذ نواياك حتى الكيدية مع القريب والبعيد. يحصلون كل شيء، يحصلون كل شيء، فتقدر تمشي كل أمورك، تفتح لك شركات ما شاء الله. بالعراق يعني خصوصا في النجف وكربلاء، اسأل أهل العراق الحلوين الجميلين، اسألهم الفنادق هذه مالت منو إن شاء الله، مالت منو إن شاء الله. عسى مو ناس يعني كانوا يجمعون معاشاتهم فلس فوق فلس وصار عندهم هالفلوس هذه، ما أدري، اسألهم وشوف. 5. تحصل على هوية أو باج تدخل فيه أنت وسيارتك الأمكنة المحظورة وتجتاز كل الحواجز براحتك. المواطن العراقي المسكين مثلا لما يبي يروح أماكن معينة يقولوا له وقف سيارتك بالجراج وادفع فلوس حق راعي الجراج وامش مشي بالحر، امش مشي وتعال، وتفتيش عشان تدخل هالمكان هذا. بعدين تعال ارجع مرة ثانية دق درب بهالحر هذا عشان تروح تطلع سيارتك من الجراج. بينما إذا أنت تبع مرجع لا، عندك باج، كل مكان تمر عند أي نقطة تفضل سيدي، تفضل شيخنا، تفضل مولانا، تفضل سيدنا، بخدمتكم بخدمتكم بخدمتكم، لا تفتيش ولا هم يحزنون. لقد شاهدنا في العراق طوال 40 عاما كيف يتصرف الصبيان اللئام في تحدي مشاعر الناس وهتك حرماتها، مثل اللي يوقع على الطيز في مكتبه وعقب ما الناس تثور عليه عبالك يعني ينعزل ولا ينشال. لا طبعا، يجي وكيل المرجع ويمسكه ايد بايد كذي، يعني كأنه بعبص لكم، كأنه سوالكم حركة الفنجر، انه طقوا راسكم بالطوفة، اعلى ما بخيلكم ركبوه. ايه، يوقع على طيازتكم وترضون غصبا عليكم، وطيازتكم رخيصة عندنا والناس مستانسة. يمكن اكو ناس تحب تكشف طيزها، فعشان كذي هم مستانسين ويصيحون تاج تاج على الراس سيد خرا ومستانسين. فهم ناس تعشق كشف الطيز. شو نسوي لهم يعني؟ اكو ناس هالشكل يعني يحب انه يكشف طيزه. الناس يعني انت لما تطالع الناس، انت مثلا شاهد مواقع التواصل الاجتماعي، اكو ناس تحب تحترم عقلها، اكو ناس تحب تبيع عقلها، اكو ناس تحب تستر نفسها، اكو ناس تحب تكشف طيزها. مو اكو ناس يحبون الشهرة بكشف الطيز، اكو ناس لا، يحبون التملق الى جهة معينة بكشف الطيز. فهذولا يروحون حق هذا لأن يصير صهر وكيل تاج الراس، فلو سمحت وقع لنا بقلمك على طيزنا، فهو يوقع لهم على طيزهم لأنهم أرخصوا طيزهم. ولمن الناس تدري ما تثور، يمكن لأن طيازتها رخيصة، طيازتها خايسة، فمستانسين. هذا هو الحال ولا مو هذا الحال؟ أنت قل لي، يعني أنت شنو رأيك؟ أبي واحد يحاكيني بعقل، قل لي أنت شخص بالفيديو بالتصوير أنه هو قاعد يوقع على طيز واحد، والناس تطلع في المظاهرات ويقولون أن فلان وقع على لطيازة، ويطلع بعدين وكيل يعني ما يتوجه لأي شيء. يعني هذه لو بدولة ثانية، يعني حتى بالدول الخليجية اللي هم فيها فساد وفيها كذا، إذا مسؤول طلعت عليه شيء، ولدهم مهما يكون هذا المسؤول ولدهم، بس يعني علشان عيون الناس تلاقي مثلا ينقلونه مكان ثاني، مثلا إلى نقل إداري ينقلونه على ما الناس مثلا تنسى السالفة. لكن هذا لا، هذا لا، هذا تحدي، هذا شيء
يتفل عليكم، يعني يطلع لسانه لكم انه ايه وقع على طيازتكم وغصبا عليكم يظل موجود بعد، ولا حتى يتوجه له انذار اداري، ولا حتى ينتقل كذي. ما نقول مثلا يشيلون، لا، هذه بالدول المحترمه طبعا انه ينشال وينعزل وينطق لا هني لا، هني يظل محترم ويظل تاج على الراس وحمايات وتحيات إلى آخره. ويجي وكيل المرجع من هناك ويمسك إيده قدام الناس فكأنه مبعبص لكم، طقوا راسكم بالطوفة، بيوقع طيازتكم وانتم راضين. لا، فوق هذا بنذلكم، بني نشيل العشوائيات هذه. احنا ما راح نوفر لكم سكن، بس هم إذا سكنتوا بالعشوائيات بنطقكم كيفنا. مو انتوا نفختوا طيازتنا بالخراجين، رخصوا طيازتكم لنا. واللي مو عاجبه فهو عميل للإمبريالية والصهيونية ولبريطانيا العظمى التي لنا قصور بها. وسلب أمنها، ويستثمرون الخيرات بمجرد أن هذا الصبي حزبي بدرجة نصير. هكذا الحال في هذا الجانب، فكم من علوج مجهولة الحسب والنسب فاشلة في الحياة. كشمش فيك قلبت الصحاف علوج. يفاجأ الناس بعمائمها المطوبقة وتصدرها في الصف الأول في الاحتفالات بهياكل مخادعة ومظاهر مزيفة، ولما يسأل عنها من هم هؤلاء فيقال أنهم وفد المرجعية. زين، ليش ما يتواضعون يقعدوا حالهم حال الناس؟ ليش يعني لازم يكونون أول الناس ويعطون طيازتهم؟ ومظاهر مسيفة، ولما يسأل عنها من هم هؤلاء فيقال إنهم وفد المرجعية. وعندما تتأمل فلا تستطيع أن تعرف حتى بعد سنة من التأمل في هؤلاء وجذورهم ما هي مؤهلاتهم. إنها أزمة ديننا ولا نعرف متى ينتهي المشوار. أحمد، ما هو الحل يا أخي؟ لقد أصبت بدوار وغثيان، هل من بوادر انفراج؟ لا تجبودنا منهم. أمجد، نعم أبشرك بفجر جديد، وستعود أمور الشيعة كما كانت من عهد الغيبة الكبرى حتى بداية عهد الغيبة الصغرى، ويصبح الشيعة أحرارا ويرجعون إلى العلماء العادلين المتقين الخائفين الله المنفتحين على الناس، ويخالطون عامة الناس في السوق، في الحرم، في المجالس، في الأسفار، في المحاضر. وسيلغى هذا الطوق الذي ضرب على التشيع بمؤامرات إقليمية ودولية وعرقية وانتهازية. شكرا، وانتهى الحوار. طبعا هذا ينتهي يا شباب متى؟ لمن انتوا تصحون وتتركون هذه المرجعية ودفع الأخماس لها والتطبيل لها، وترجعون إلى عقولكم وتقرون حديث أهل البيت عليهم السلام. لا تنسون من الدعاء. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.